السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم في ازاي تعمل سكاننج دي اي جهاز كمبيوتر او لاب توب. تمام، خلي بالكم جميعا. معكم علي اسماعيل، مهندس ومصين اي اجهزة كمبيوتر، سوفت وير وهاردوير، وتخصصي سوفت وير كمبيوترات وهارد ونت وشبكة. اهو انا عملت حاجة اسمها سوليشن شيكينج فور سوليشن، اشوف الاخطاء والرسائل اللي كل شوية تزعجك وانت بتشغل ويندوز 7. دي اخطاء ويندوز 7 يا جماعة، عشان تبقوا عارفين. ده جهاز لابتوب ديل 830. تمام، واحنا دلوقتي بنعمل التشيك اب وازاي تعمل سكان بدون اي برنامج، يعني عشان تبقوا فاهمين. لما احنا كنا بنذاكر زمان كان تاخد درس عند فلان، تاخد درس عند لا، يعني هو كله من الكتاب. هو بقى الكمبيوتر ده يعتبر انسان، فكل حاجة من جوه الكمبيوتر، حتى الاسكان والحاجات الاخطاء اللي بتتعبه هو اللي يقول لك انا اللي تعبني ايه. ما ينفعش تجيب له برنامج من ورا يقول له ايه، هات تعبك، انت تعبت منين. هيسكنك عشان كده اسمه سكان. لكن هنا هو بيسكن نفسه بنفسه. ازاي بقى بنطلع الاسرار من جوه الكمبيوتر في ويندوز 7 بالذات؟ ويندوز اي ويندوز، بس ويندوز 7 بيمتاز بالسهوله وما فيهوش مشاكل زي ويندوز 10 او ويندوز 8. ده عن نفسي، في يعني انا بقالي 4 سنين معاهم في ويندوز 7، فانا مبسوط يعني. عموما في اسمه إيه ده، ويندوز 7 اهو. احنا دلوقتي طالعين على السكان، اسمه ويندوز ديفندر. ويندوز ايه؟ ديفندر. ادي اهو بيعمل التشكيلة دي، كل دي بيطلع ايه؟ بيطلع السكان اهو، بيطلع السكان كله اهو. بقاله اكتر من، بص الوقت يا جماعة، سكان سبيس، سكان ستيب، هيستوري، سكان هوم، يعني واخد له بتاع نص ساعة. تايم 36 دقيقة، 36 يعني قدامه بتاع ساعة بالظبط ويخلص الموضوع ده خالص. بس هيبقى مسكن الكمبيوتر لأن أنا ما عملتوش بقى أكتر من 6 سنين. يعتبر 6 سنين أو 4 سنين، فترة كبيرة. فلسه نعرف ازاي هنعمل حاجة اسمها كنترول بانل، وبعد كده جريد سيستم ايمج، وبعد كده جريد سيستم ريباير اهو. اهو عشان الناس تعرف وتشوف اهو. اهو جريد سيستم ريباير ديسك. وبعد كده ننزل تحت هنا، فين اكشن، وبعد كده ويندوز ايزي ترانسفير، التنقل. ننزل دي تحت. تمام، وبعد كده نطلع بيمين. ده احسن برنامج انا بستخدمه، اسمه مارواي. اهو عمل السكان تحت، يعني انا بضربه من فوق واضرب من تحت. اه اهو التايم بتاعه اه مثلا قول نص ساعة يعني زي كده. تمام، وبعد كده هنا ده كده باك اب فور ستور يور فايلز، بتطلع كل الفايلات اللي انت ايه رميتها. فده انا مش عايز بقى انت تطلع فايلات ليه وتعمل ليه. فانت لازم تعمل حاجة اسمها تليت. اي فايلز مش عايزه تدلته، بس لو الفايلز انت عايزه بتعمل حاجة اسمها باك اب. اهو يا جماعة ده عنوان الدرس
بتاع النهاردة. وادي التشيك اب، هنعمل تشيك اب دلوقتي كده اهو. ازاي تعمل ابديت، انا الحلقة الجاية هعمل لكم ازاي تعملوا ابديت لاي ويندوز، اي ويندوز يتعمل له ابديت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم هانس اسماعيل.